هلا والله بالشباب. شباب شلونكم؟ ان شاء الله الكل زينين وباحسن حال. طبعا اشكر هذا التعليقات الحلوه في كل فيديو دا اشوفه بصراحه، والقناه دا يستمر وان شاء الله نوصل الى هدف المطلوب اللي هو 50,000. اليوم عندنا موضوع كيف خسر المغرب وشنو اسباب الخساره. لكل فوز الى سبب ولكل خساره لابد يكون الى سبب، فاليوم راح نتطرق على هذا الموضوع. قبل ما نبدا ابقوا مع الفاصل وبعدين نواصل. بدأ المنتخب المغربي بشكل كلش حلو، والكل كان يقولون انه المغرب راح يوصل الى احسن مكان، الى الربع النهائي او نصف النهائي او مكانه زينه او يوصل الى النهائي، لكن كرة القدم ما نقدر نحكم عليه الا بعد انتهاء 90 دقيقة. الموضوع احنا في دوري 16 الخصم كان صح، الكل كان يقولون مثلا فريق ضعيف، لكن لا ماكو هذا الشيء، انسوه، لانه ماكو بالدنيا فريق ضعيف تعتمد تقول بانه هذا ضعيف انا راح افوز، ماكو هذا الشيء مع الاسف. ودوري 16 اللي هو خروج المغلوب، فلازم نركز على هذا الشيء. منتخب المغربي مع الاسف بدا بشكل كلش سريع، يعني راد ينهي المباراه بالشوط الاول، وهذا من سلبيات المدرب. ليش؟ لانه انت لازم تنهي المباراه من اول شوط، وهذا يصير ضغط للاعبين، لانه راح يفاجئك كرة القدم مثل ما شفنا خطأ دفاعي فاضح، صار الهدف الاول للفريق البيني، وهذا همين شيء خلى الارتباك اكثر يكون في صفوف منتخب المغرب. بصراحه حيل انقهرنا على هذا الخساره اللي كان ما يستاهلوا. ومن اهم الاسباب، يجوز انت كمشاهد ما تعرف هذا السبب، يجوز انت هم تعرف هذا السبب، فيختلف الاراء. صدقوني الجو، عامل الجو له تأثير كلش كبير. أنا أتذكر بسنة رحت إلى مباراة في البصرة، وتعرفون الجو عن الميناء والرطوبة، صدقوني أنا كنت مشجع ما قدرت أتنفس، ما قدرت يعني أتحرك، هذا من فتخيلوا اللاعب شلون راح يكون أداءه في الملعب. طبعا تحت ضغوطات مو ملعبة، وأفريقيا يختلف حسب المناطق، فهذا من له تأثير واضح شفناه من خلال مباراة المغرب. صحيح كان حتى شفتوا اللاعبين شلون كان حالتهم النفسية، وكل دقيقة لاعب يروح ياخذ مي يغسل وجهه من الرطوبة، لأنه الجسم كله، أنتم المصريين والأفريقيين أكثر تعرفون بالحرارة، والجو، عامل الجو شلون يأثر على اللاعبين. ومو بس هذا، حتى حالة تسلل اللي كان من صورة تقدرون تشوفوا، مع الأسف ما كان أكو يعني أي حالة تسلل في هذه الكرة. يجوز هذا كان يغير من مجريات المباراة. تعرفون كرة قدم يعني مو عادلة بصراحة، الحكم في كرة القدم أبدا مو عادلة، وهذا همين ينطي اللاعبين او ينزل من مستويات او النفسيه للاعب، وهذا همين موجود في كل مباراه في العالم من زمن بدأت الكرة قدم. مشكلة كرة قدم مو عادلة، هذا هو السبب اللي يخلينا نكره والسبب اللي يخلينا نحب. لاعبين مثل زياش او بوفال لاعبين محترفين، يعني لازم المدرب ما يعتمد بالمنتخب على اللاعب اللي مثلا نقول هو كل شيء بالفريق، لانه شفتوا مثل كوبا امريكا اعتمدوا وقالوا ميسي راح يغير، حتى لاحظتوا كرة واحدة ميسي ما قدر لا يسجل بشكل حلو ولا يقدم المستوى المطلوب له. مع الاسف المنتخب المغربي قام يعتمد على زياش اكثر شفناه هذا من خلال المباراة في تنفيذ ركلات الثابتة او في تنفيذ الكورنر، او اعتماد كلي على هذا اللاعب. طبعا هو وبوفال حيل ضيعوا هجمات في بداية الشوط الثاني، وشفنا هذا الشيء امام الحارس، ضيعوا هجمات، وهذا برايكم على شنو يدل؟ يعني اذا كان اللاعب 100 على 100 وانت تعتمد عليه مثل هيك كرات ضيع، طبعا هذا همين اللاعب ياخذ مسؤوليته عن تضييع هيك كرات، ومع الاسف صارت هذا الشيء. ومو بس الشوط الاول، مو بس الشوط الثاني، خلال المباراة كاملة شفنا هذا الشيء. مع الاسف حيل حزنت على هذه اللقطات، مع الاسف امام الحارس ضيعوا هواي كرات. مثل ما قلت لكم اكو اسباب كلش مهمة حتى من اللاعبين. حكيمي لاعب صحيح قوي وسريع، لكن مشكلة حكيمي شفناه ابدا مدى يسيطر على الكرات، يعني كرات عالية يجي مدى يقدر يسيطر عليه، كرات ناصية يجي
مدى يقدر يسيطر عليه. طبعا هذا همين من خلال سرعته راح ينزل اللياقة ويفتح مساحة للخصم، ومثل ما شفنا في هدف الأول ومع الأسف بن عطية ما موجود، وهذا من كان لو كان موجود كان يكون إضافة قوية للمنتخب. لهذا مع الأسف صار هواي ثغرات وعدم الانتباه لتحركات الخصم، وجاء الهدف الأول. وبعدين الحمد لله ما قصروا الشباب المغربيين، سجلوا الهدف الثاني أيضا من خلال خطأ دفاعي يعني شفناه كلش واضح. هم زين سجلوا هذا الهدف، لأنه بصراحة مثل هيك أهداف مثل هيك فرص حتى في مباراة جنوب أفريقيا شفنا كرات وحد اللاعب وحد قدام الخصم وما سجل. هم زين سجلوا التعادل. مدرب منتخب المغربي أكيد كلنا راح نعرفه، لكن الموضوع مو هناك. الموضوع بدأ المدرب بخطة كلش حلوة، كان يعني هو اعتماد على الأطراف. شفنا ايش قد كان يعانون الخصم من كرات على الأطراف أو الأجنحة، اللي هو خطة العريضة 4-2-3-1. هاي الخطة إذا لعبتها بشكل عريض راح يكون سلسلة رباعية هجومية كلش قوي، وشفنا فعلا هذا التأثير في الملعب. الخصم سجل عليك هدف، أكيد راح يغير من مجريات الخطة. طبعا سواه 5 دفاع والباقي كلهم وسط ومحاور، فأنت شلون راح تكون الهجوم؟ هذا المدرب سوى شيء زين، يعني اكو سلبيات واكو ايجابيات في لحظه. مطلوب لازم هيك يسوي، هو يغير الخطه. هذا من خطه حلوه كان سواه 4-5، وهذا يعني 4-1-5. سوى ضغط مثلثي على شكل مثلث على الخصم، وهذا من فتح مجال حتى يسجلون الهدف الثاني. زين بهذا المستوى لازم انت تبقى تستمر حتى تجيب الهدف الثاني، مو ترجع نفس الخطة اللي قبل كنت على 4-2-3-1 وسواه ضيق حتى خاف لا يجي عليه مرتدة بسبب حكيمي او الاطراف يتقدمون. لهذا انت لازم تبقى على هذا الخطة حتى تركز اكثر حتى اللاعبين يجيبون الهدف الثاني. ومع الاسف الهدف الثاني كان موجود واجى حالة تسلل وكان ضربة جزاء معلومة يعني 100%، وهذا من حرم المغربيين من تسجيل الهدف الثالث. مع الأسف هي هاي كرة القدم أو هدف الثاني، لأنه كان حالتين صارت قدامنا وما صار المطلوب، يعني الحكم ما أعطى ضربة جزاء. مثل ما شفتوا جمال في قناة بي ان سبورت قال بأنه هذا ركلة جزاء 100%. ومو بس هذا، حالة تسلل كان ما موجود، وهذا من حرم المغربيين من الفوز في هذه المباراة. أنا أستغرب على المدرب، شنو هذا آخر لاعب نزلته؟ لاعب الفجر احنا نعرفه لاعب شاب، لاعب يمتلك مهارات، لاعب صاحب كرات ثابتة. ليش انت تنزله في نهاية المباراة؟ ليش انت ما نزلته في 75 دقيقة؟ يعني في بداية 75 دقيقة ليش خليته بعد الإضافي تنزل هذا اللاعب؟ ومع الأسف شفتوه شلون قام يتحرك، شلون قام يصنع. لكن هذا قرار المدرب. أكيد هذا من مثل ما شفنا أثر على مستوى منتخب المغربي. وركلات الجزاء 50-50، 50 إما تفوز 50 إما تخسر. فهذا كان اللي صار قدامنا مع الأسف. أتمنى الموفقية في باقي البطولات لمنتخب المغرب. شباب هذا كان مقطعنا لهذا اليوم. مع الأسف أنا حيل حزين كعراقي، لكن إن شاء الله في البطولات القادمة راح تكونون الأفضل والأحسن. شباب كان وياكم أحمد العراقي، ولا تنسون الاشتراك بالقناة والإعجاب، فنتشاف في مقاطع أخرى.